اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبرحمتك التي وسعت كل شيء أن تمن علينا بالشفاء العاجل وأن لا تدع فينا جرحا إلا داويته ولا ألما إلا سكنته ولا مرضا إلا شفيته وألبسنا ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل وشافنا وعافنا واعف عنا واشملنا بعطفك ومغفرتك وتولنا برحمتك يا أرحم الراحمين إلهي أذهب البأس رب الناس اشف وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أذهب البأس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت يا رب العالمين رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين يا إلهي اسمك شفائي وذكرك دوائي وقربك رجائي وحبك مؤنسي ورحمتك طبيبي ومعيني في الدنيا والآخرة وإنك أنت المعطي العليم الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه بسم الله أرق نفسي من كل شيء يؤذيني ومن شر كل نفس أو عين حاسد بسم الله أرق نفسي الله يشفيني ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك ويشفي مرضى المسلمين اللهم ألبسنا ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل وشافنا وعافنا واعف عنا واشملنا بعطفك ومغفرتك وتولنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء اجعل رحمتك في الأرض اغفر لنا خطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ يا مفرج الكرب يا مجيب دعوة المضطرين اللهم ألبس كل مريض ثوب الصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين اللهم اشفه يا رب العالمين.
بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. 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 أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. لا بأس طهور إن شاء الله. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين شفاء لا يغادر سقما. اللهم يا من تعيد المريض لصحته وتستجيب دعاء البائس، اشف كل مريض. اللهم يا مسهل الشديد، ويا مليد الحديد، ويا منجز الوعيد، أخرج مرضانا ومرضى المسلمين من حلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك أدفع عن المسلمين ما لا يطيقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وهو للحمد أهل، وهو على كل شيء قدير، وسبحان الله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.